السلام عليكم. نقاد لكم الكاميرا. الوغ سمحوا لي على هذا التعطال. المهم كانوا شي ظروف قاهره خلاوني انني سجلت لكم شويه الدروس. الوغ الدرس الموالي هو اكسبريمي ان بوين دو فيو. شنو هي اكسبريمي ان بوين دو فيو؟ يعني كيفاش تعبر على الراي ديالك. اكسبريمي هي التعبير، ان بوين دو فيو على الراي. نشوفوا لا بروميير فراز. Je trouve que la cigarette est nuisible à la santé. ما معناها هي أظن أن السيجارة مضرة بالصحة. هنا أنا عبرت على الرأي ديالي حول السيجارة. أنا بالنسبة لي السيجارة مضرة بالصحة. وباش عبرت على الرأي ديالي عبرت عليه بالجملة بالاكسبرسيون اللي هي كالتالي، أو لو فيرب اللي هو جو تروف كو. هو راه ماشي لو فيرب هذا، ها لو فيرب ديالنا، ولكن حنا تنقولوا بأنها on a exprimé, on a عبرنا على ديالنا par le verbe trouve que. حنا ممكن نسطر على الجمله جو trouve que. alors pour exprimer un point de vue، باش نعبروا على الراي ديالنا كنستعملوا مجموعه من لي فيرب، مجموعه من الافعال، منهم جو trouve que وتيكون عنده نفس الدور. هي اظن وكاع الادوات اللي غنشوفوا كلهم عندهم نفس الدور. دائما باش نعبر على الراي ديالنا كنبدا بهذا لا جو trouve que سيتيرا. نعطيكم مثلا باش pour exprimer un point de vue on emploie des verbes. بحالاش بدا اول حاجه شنو هي بدا exprimer un point de vue؟ التعريف ديالها exprimer un point de vue يعني التعبير عن الرأي. exprimer un point de vue هي ماذا؟ هي donner son opinion، يعني كنعطي إعطاء الرأي. donner هي إعطاء، son opinion هي الرأي. donner son opinion ولا son avis ملاصقة son avis. alors donner son opinion son avis هي تا هو بحال هادي point de vue. un point de vue هي الرأي، l'opinion هو الرأي، avis هو الرأي etc. pour exprimer une opinion باش نعبر على الرأي ديالي كنستعمل دي فيرب. بحالاش دي فيرب؟ بحال لو فيرب تروفي. انا غنعطيكم مصرفه، ما غنعطيكمش انا غير تروفي كو. مثلا هنا عندنا جو تروف كو، عندنا جو تروف كو، عندنا je pense que، je pense que هادي راه NS que culon UE. je pense que، je vois que، je crois que، je suppose que. On dira U. j'imagine que. j'estime que. etc. كلهم عندهم نفس الرأي، نفس المعنى ديال جو تروف كو. اظن هادو كلهم اظن كو، زعما اظن ان كلهم عندهم نفس المعنى، غير هما حنا باش نبدلوا. الا مثلا بينا الا طلبوا منا جمل ديال التعبير على الراي خصنا نحفظوهم كاملين باش نبدلوا. نقدر نقول كيف ما قلت جو تروف كو لا سيغاريت اي نويزيبل على سونتي، نقدر نقول ديال بلاصتها جو بونس كو لا سيغاريت اي نويزيبل على سونتي. je vois que la cigarette est nuisible à la santé. je crois que la cigarette est nuisible à la santé. je suppose que la cigarette est nuisible à la santé. كلهم نقدروا نديرهم بلاصه جو تروف كو، لان كلهم عندهم نفس المعنى اللي هو اظن ان. داكوغ، هذا بالنسبه لي فيرب. دابا حنا غناخذوا نفس الجمله ولكن ما غنبداوهاش بفيرب، غنبداو باكسبرسيون ديال لوبينيون وعندهم بجوجهم نفس الدور. مثلا ناخذ نفس الجمله وغنحيد جو تروف كو. داكوغ، غنحيد لكم هادو. نتوما ديجا تديروا راكم عارفين كديروا بوز باش كنقولوا هاد لي فيرب هادو. نحيد جو تروف كو ندير بلاصتها مثلا pour moi، وضروري واحد الفاصله. pour moi la cigarette est nuisible à la santé. بحال الاخرى، غير هو ماشي نفس ما عندوش نفس المعنى،
ولكن عندهم نفس الدور. بوغ مويا بالنسبة لي السيجارة مضرة بالصحة. داكوغ. الوغ بوغ اكسبريمي اوسي ان بوين دو فيو، يعني باش نعبر على الراي ديالي ممكن نستعمل دي فيرب كيف ما شفنا، وممكن نستعمل دي زيكسبرسيون، يعني عبارات هما لي زيكسبرسيون بحال هادي اللي شفنا دابا. لي زيكسبرسيون كوم بوغ موا، ها هي اللي شفناها، ضروري ما تكون واحد الفاصله. الوغ بوغ موا. كاين عاوتاني ا مون افي دائما فاصله. personnellement avec deux n، جوج ديال لي زين personnellement فاصله. selon moi فاصله. d'après moi فاصله، اتسيتيرا. وكلهم عندهم الدور ديال بوغ موا، يعني بالنسبه لي امون افي، بالنسبه لي في رايي انا بحال هكا. ونقدر ندير بلاصه بوغ موا، نقدر نحيدها وندير امون افي، نقدر ندير امون افي لا سيجاريت اي نويزيبل، بيرسونيلمون لا سيجاريت اي نويزيبل، دابخي موا لا سيجاريت اي نويزيبل. فهمتوني؟ وانتم لاحظتوا هذه الجمله نفس الجمله اللي خدمنا بها لي فيرب هي نفس الجمله اللي خدمنا بها لي زيكسبرسيون. داكوغ. يعني ماذا؟ يعني غير نتوما اللي خاصكم تعرفوا باش كتعبر على الراي ديالك في اي حاجه كيف ما كان نوعها، ضروري خاصك تبدا الجمله بواحد ليكسبرسيون ديال اعطاء الراي او فيرب ديال لوبينيون. ضروري خاصك تقولي اما جو بونس كو، يا اما بوغ موا، يا اما. المهم ماشي غتخلي هذا حتى الاخر، لا، باش نعطي الراي ديالي كنبدا بواحد ليكسبرسيون ديال لوبينيون ولا واحد لو فيرب دوبينيون ضروري ومؤكد. صافي. دابا غادي نشوفوا ابخي، غادي هاد الفيديو غادي نحبسو. دابا غادي نشوفوا كيفاش غتعاملوا مع هذا في التمارين. صافي.